إذن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني الطلبة أخواتي الطالبات. كنرحب بكم في إطار هذا الكور الثاني من سلسلة دروس ديال الفونيستيك، شعبة مع شعبة جديدة، شعبة غنتعرفوا عليها، شعبة بسيطة صغيرة مقارنة مع الشعب الآخرين، هي ديال لي زيسبونج، الإسفنجيات ولا لي زيبونج ولا البوغي فيغا. دونك هاد الشعبه هادي كتميز انها ما عندهاش تماثل، ما كاينش تماثل، ما كاينش سيمتري، وما كاينش زورغان، ما كاينش لا اعضاء لا عضلات. هذا واحد النتيج ديالو بوحدو متخصص، يعني غير بحال هذوك الاعضاء ديال الشعب الاخرين. اذا الاسفنجيات لهم برونشمون ديال لي سبونجيا. تعرفنا على البروتوزوير، الان غنتعرفوا على لي سبونجيا. لون برونشمون ديال لي سبونجيير ولا شعبة الاسفنجيات كتنتمي للميتازوير كما قلنا هنا. لي ميتازوير هما دي زانيمو لي بلو غوسيولير، عندهم بزاف ديال لي سيلول سون كاركتيريزي بار اون سبيسياليزاسيون بورتون sur des groupes de cellules aboutissant à la formation du tissu puis à des ensembles fonctionnels ou organes. هنا كاين لي tissus وكاينين من بعد لي organes. Chez les métazoaires à l'état embryonnaire, les cellules s'organisent en feuilles. هاد لي فوي هادو هما اللي كيشكلوا لنا، يا اما كيكون عندنا الديبلوبلاستيك ولا التريبلوبلاستيك. هاد لي فوي ديبلوبلاستيك عندنا جوج ديال الفوي اكتوديرم ولوندوديرم، تريبلوبلاستيك عندنا ثلاثه ديال لي فوي كما كتشاهدوا في الصوره. الاكتوديرم هو اللي كيكون على برا، واللوندوديرم هو اللي كيكون لداخل، والميزوديرم هو اللي كيكون في الوسط. لي ديبلوبلاستيك شي الميتازوير ديبلوبلاستيك لي سيلول سورغانيزم اون دو فوي. الاكتوديرم عنده رول بروتيكتور، الاكتوديرم عنده رول بروتيكتور لانه هو اللي كيكون على برا، ولوندوديرم عنده رول ديال ديجيستيف لانه هو اللي كيشكل هذيك القناه ديال هذيك ديال من هنا كيكون الفم عاد لانوس، يعني هذا كيكون قناه. بالتالي هو اللي كيكون عنده الرول ديجيستيف سيباري بار اون كوش جيلاتينوز. هذه كتكون واحد الكوش جيلاتينوز هي الميزوديرم. بالنسبه كما كتشوفوا في الصوره، هذا هو الشكل ولا الاستركتور ديال لي زيبونج. كاين عندهم لو سكول، وكاينين شي ثقوب هنا لي بور انالونت. هنا منهم كيدخل الماء، كيدخل في هاد الثقوب هادو، كيدخل لداخل وكيخرج من لو سكول. اللي كيدخل لداخل هاد لي سيلول ديال الكوانوسيت كيشدوا لي بارتيكول اللي كاينين في داك الماء وكيبتلعهم. الفاغوسيتوز هنا كيبتلعهم، ومن تما هذا هو السيستيم باش النيتروسيون ديال هاد لي سبيس. Les choanocytes sont des cellules endodhermiques caractéristiques des éponges de structure fin. Cette cellule est dotée d'une corrélate encerclant un feuillet. Les cellules, l'essentiel, la cellule est capable de phagocyter les particules d'eau attrapées dans la collerette. يعني ملي كيدخل الماء من هنا، هادو هما لي بوينالونت، هادو هما لي سيلي كونسيت باللون الاحمر، عندهم واحد الفلاجيل هنا. هاد الفلاجيل هو اللي كيشد هذيك لي بارتيكول اللي كيكون في لو، ومن بعد لو ملي كيكون فيه، ملي كتقضى فيه هذا كيخرج من لوسكول، كيتم هذا الخروج ديالو من لوسكول. وكيفاش عرفوا هذه الطريقه هذه؟ شدوا مثلا كيمشي شي واحد كياخذ شي ماء ملون كيبحو في ولا كيكب وحده هاد لي بوينالونت، من بعد واحد شويه كتشوف كيدخل، حيت هذاك الماء الملون كيبان في البحر، كيتكب حدا ديال هاد لي سبيس، ومن بعد كنشوفوا انه كيدخل لداخل، ومن بعد واحد شويه ملي كتشد هذيك لي بارتيكول، من بعد كنشوفوا هاد كيخرج من لوسكول، كيدفعوا على برا من لوسكول. اذا les éponges sont des animaux sans symétrie et sans organes. ما عندهمش التماثل وما عندهمش les organes définis. Le corps de nature poreuse spongiaire montre des apparences externes très variées. Le squelette discontinu est formé de spicules siliceux ou calcaires, plus des fibres de spongine. Ce sont des animaux presque tous marins, tous fixés. أغلبية ديالهم كيكون marins, أغلبية ديالهم كيكون fixés.
عندنا 3 ديال ستركتور. عندنا لا سكون سيكون لوكون. هادو هما لي شومبر كوانو سيتير هنا فين كيكونوا كيلصقوا هذوك لي كوانو سيت. هذه هي لوسكول. هادو لي بون انالون فاش منين كيدخل الماء وكيخرج من لوسكول. لو برونشمون ديال لي سبونجيير فيهم 3 ديال لي كلاس: كالسيبونج، ديموسبونج، اكزاكتينيليد. هاد لي كالسيبونج ايبونج كالكير، ديموسبونج ايبونج سيليسيوز، اكزاكتينيليد لي زيبونج اركاييك. يعني هاد لي زيبونج هادو قدام بزاف. اسبيكول سيليسيو اكزاكتين. عنده 6 ديال تعرفوا عليهم مازال من بعد. هاد الاكزاكتين شنو كتعني؟ لون برونشمون ديال السبونجير عندنا فيهم 3 كلاس. كاين لا كلاس كيما قلنا الكلاس ديال الكالسيبونج ou éponge calcaire. Des éponges calcaires, ce sont des éponges de petite taille à spicules calcaires. Les 3 types d'éponges à second, sécond, locon. هادو فيهم 3 structures représentées. Les spicules sont de taille homogène contrairement à celles des 2 autres classes. Classe tania, classe démosponge, les représente de 6 classes, présente une structure locon, éponge siliceuse, parfois de grande taille, à spicules siliceuse, parfois absent, associée à des fibres de spongine. Ou spongia officinalius, éponge de toilette, spongilla, éponge d'eau douce. المهم هذا فيه لوكون. structure لوكون هذا type ديال séquent, structure séquent. Exactinylide, surtout type séquent, éponge archaïque قديم, à spicule siliceuse, et exactinine, exactine, un de 6 points constituant une charbonte rigide. لو جون اللي هو مشهور في هذا هو اوبليتكا. هذا حتى هو كيتعطى في ليكزامان بزاف. اون فورم دو فاز فيكسي او سبسترا اون بروفوندور دون لا مير دو جابون. هادو هما الصور اخرى ديال هاد النوع هذا ديال هاد لي سبيس. اذا هادو هما التروا كلاس اللي معروفين في لي سبونج اللي عندنا في المقرر: كالسيبونج، ديموسبونج، اكزاكتينيليد. هذا ايبونج كالكير، هذا ايبونج سيليسيوز، هذا اركايك يعني قديم بزاف مقارنه مع هذا تطور سريع قديم لو طون هذا ديالو على الاخرين. اذا بالنسبه لكيلكو زيكزامبل ديال لي كيستيون، عندنا السبونجيير لو كور اي دو ناتور بوروز، يعني هذوك لي بور انالونت. apparence externe très variée. Les métazoaires diploblastiques sont des organismes libres ou fixés. La mésolée séparée, l'ectoderme et l'endoderme. Les métazoaires sont des organismes libres ou parasites. À l'état embryonnaire, les cellules s'organisent en feuilles. Les métazoaires. Ou leur reproduction des larves sexuées, mais chez asexuées. Exactinylide spicule siliceuse à 6 points. نهاية ديال exactine هي 6 points. Opletka en forme de vase fixé en profondeur de la mer du Japon. Substrat fixé au substrat de profondeur dans la mer du Japon. إذا هذا هو يعني بعجاله هذا هو لومبرونشمون ديال السبونجيير. نتمنى تكون فادتكم ولو يعني بشكلين يعني واخا يكون بشكلين متواضع. السلام عليكم ورحمه الله تعالى.